السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم ان شاء الله بغيت نشارك معكم هذا النهار ديالي. جيت نجوزو مع وليداتي في البحر في هذه المنطقة دمسة، منطقة معروفة، منطقة جبلية وفيها البحر، يعني يعني بحال اللي كتضرب عصفورين بحجرة واحدة، يعني كتشوف البحر وكتشوف الطبيعة على جوج جهات. وان شاء الله غادي نشارك معكم باش تشوفوا هذه الطبيعة هذه. كنتمنى تعجبكم وتجيبوا وليداتكم. راهو البحر نيت معروف جا في منطقة جبلية كتواجد في نواحي مدينة تطوان. عرفتي الا شفتوهم زعما غادي تعجبكم بزاف بزاف بزاف. كنشجعكم تجيو ليها وتشوفوها وتعطوني الآراء ديالكم. ها كيف ما كيتميز بهذا البحر كما قلت لكم الطبيعه ديالو. كيجيو ليلو ناس قليل، الناس اللي عارفين النواحي ديال المنطقه هذه. هو ما معروفش بزاف، وانما كاين الناس اللي كيعرفوه، خصوصا النواحي ديال مدينه تطوان. طنجه معروف مهم هنا. ها هو شوف كيف هو، شوف يعني منظر جميل بزاف. تصوروش زعما واخا نوصفوا لكم، يعني ما غاديش نقدر نوصفكم بحال الحاجه اللي غتشوفوها بعينكم. ها هي شوف المنظر هنا كي داير، منظر غزال. شوف الغابه، يعني غير هذا المنظر هذا راه كيجيبك من غير البحر. كيف ما كتشوفوا، شوف البحر كي داير مزيان ونقي. فوق هذا الشيء راه كله نقي. شوف منظر غزال. دابا ان شاء الله غادي نطلع فوق هذه الصخره هذه. مازال ما شفتوش، غادي ان شاء الله نصوروا لكم. حنا طالعين دابا في هذا. ها هما ها هو كيف ما كتشوفوا. ها انا طلعت دابا فوق هاد الصخره اللي وريتكم دابا عاد. ها هي شوف على المنظر هنا، منظر غزال. انايا كتجيبني غير الطبيعه بزاف اكثر من البحر. انا عزيزه عليا الطبيعه بزاف. ها شوف، شوف الطبيعه، ها البحر. شوف ها هو البحر والطبيعه، يعني ما تصوروش شنو اليوم. الدراري شويه تقلقوا حيت لقاو ديك اكوابيبا كاينه في البحر. هما جالسين كيجمعوها الدراري صغار، كيجمعوها. واحد هذيك الساعه غنوريها لكم، هذيك اللي شويه صعيب الحل. ها هو حنا دابا فوق الصخره. شوف منظر شحال غزال، يعني كتشوف كلشي، كنشوف كلشي. شوف منظر غزال رائع والله. تمنيت كل المشاهدين ديالي يكونوا معايا في هذه الساعه. انا جبتكم واحد الجهه اخرى عاود. حنا دابا طالعين غير الجبل في ديك الصخرة ديال البحر، حنا دابا طالعين فيهم. ها هما عاوتاني منظر هنا كيف ما كتشوفوا. ها هما اخر نوريكم شحال جبنا ديال الصخر من باش وصلنا لهاد البلاصه. ها بعادين دابا على الناس، جينا في راس الصخره. ها حنا باش تشوفوا مزيان وتعرفوا على هذه المنطقه. بغيتو تجيو مرحبا بكم. كما كتشوفوا ها هو كما قلت لكم مناظر غزاله. الا جيتو راه غتعودوا تبقاو تجيو ديما لهاد المنطقه هذه. ها هي شوف غزال البحر، غزال ونقي مهادن، ماشي بحر زعما كبير. ما تخافش على الدراري اذا كانوا جالسين كيعوموا، ما تخافش عليهم، يعني تلقايهم كوني هانيه. كما قلت لكم انا المشكل اللي كاين الوحيد هو ديال سميتو ديال هاد اكوابيب. انا غنوريها لكم دابا، راه خليت وليداتي جالسين كيجمعوها، غادي نوريها لكم. هذيك اللي خص اتونسيون منها، وماشي اصلا ماشي هي كتكون غير في هذه المنطقه، يعني البحورات كاملين كتخرج فيهم. اكثريه في البحورات ديال الشمال، اكثريه كتخرج فيهم بزاف. ايوا حتى هي مسكينه باغا تعيش تاكل حقها في الدنيا.
نشارك معكم كل شيء. ها هي ديك الصخره نزلنا منها اللي كنا واقفين فيها دابا عاد. ها هي كاين اللي وريناكم اللي وريتكم فيها هذا البحر هذا. دابا غادي نوريكم وليداتي يجمعوا اكوابيبا. ها هي ها هما. هادي اليوم ما خلاتهمش يعوموا على خاطرهم. شوفوا كيف عامله. شوف ما خلاتهمش اليوم يعوموا حتى كتلصق كذا من بحال الحساسيه في اللحم، كيبقاو كتلفط وكتولي حميد ديك شويه. طه حميد ديك شويه هكا باش نوريهم. هاي كتعيش غير في الماء، غير تكبها من الماء يعني ما كتبقاش مسكينه عايشه حتى هي كتموت. ولكن الدراري اليوم ما عاموش مزيان، ما عاموش على خاطرهم حيتاش ما خلاتهمش كلهم عضاتهم، كلشي عضاتهم. ها هما الطريقه هذيك كبوا في الارض باش يلا. شو كيف غير كتكفلها صافي كتنساه. بغيت نعرفكم على اكوافيبا باش الا شفتوها تعرفوها، يعني تخافوا منها. كتعمل الحساسيه في اللحم، يعني فهمتي كتأذي اللحم ديال الدراري. كيبقاو يلفطوا بداو يحكوا كتجي بحال الحساسيه. ايوا المهم انا عرفتكم على هذا الشيء. ها هي ها هو اليوم بوس هذا النهار. ما بغيتش نطول عليكم، كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير، وشكرا لكم بزاف. الله يجازيكم بخير. وانا عرفتكم على هذه المنطقه ومرحبا بكم. بارك الله فيكم، الله يجازيكم بكل خير. وما تنساوش المشاهده واللايكات ديالكم. الله يجازيكم بخير والسلام عليكم. خرجه اخرى ان شاء الله في شي منطقه اخرى. بارك الله فيكم. سلامه.